إن جسم المرأة الحامل يعطي إشارات عندما لا يكون الجنين بخير، ويجب أن تعي كل حامل بهذه العلامات التي تظهر على جسمها والتي يمكن أن تشير إلى إصابة الطفل بمشكلة ما. في هذه الحلقة سوف نقدم لحضراتكم هذه العلامات التي تشير إلى أن الجنين ليس بحالة صحية جيدة. نقص ضربات القلب، فتبدأ ضربات قلب الطفل في الأسبوع الخامس من الحمل، ولكن يمكن تحديدها بسهولة في الأسبوع العاشر أو مع الاقتراب من نهاية المرحلة الأولى بواسطة اختبار دوبلر. وفي بعض الأحيان لا يمكن ملاحظة نبض القلب، ويمكن أن يكون السبب وضع الطفل أو المشيمة. وإذا حدث نفس الشيء في المحاولة الثانية ربما يكون الجنين في بيئة ضاغطة، والأسوأ من ذلك يمكن أن يكون قد فقد الحياة. الارتفاع القاعي للجنين، وهو ليس بشيء سوى قياس الرحم، ويؤخذ من أعلى الرحم وحتى عظمة العانة، حيث يتمدد الرحم عندما ينمو الجنين. وعندما لا يلاحظ هذا النمو يمكن أن يؤخذ هذا القياس، وربما يشير إلى أن الجنين قد توفى في الرحم. ويتبع هذا الاختبار بأخرى للتأكد من هذه الحالة. حدوث الكثير من التشنجات أثناء الحمل، يحدث ذلك في أي مرحلة من الحمل، وهو تدفق الدم إلى الرحم مثلما يحدث أثناء الدورة الشهرية، وهو أمر طبيعي. ولكن إذا استمرت هذه الحالة لفترة طويلة في جانب واحد وكانت هذه التشنجات مصحوبة بنزيف، يجب الفحص الطبي. وإذا حدثت هذه الحالة في المرحلة الثانية أو الثالثة من الحمل فربما يشير هذا إلى الولادة المبكرة. النزيف أثناء الحمل، إن نزيف المهبل يعد من المشاكل المثيرة للقلق أثناء الحمل، وحتى إذا كان في صورة بقع صغيرة ينبغي استشارة الطبيب للتأكد من سلامة الجنين. ففي بعض الحالات يكون النزيف دليل على التعرض للإجهاض أو النزيف الهرموني أو زراعة النزيف، كما يمكن أن يكون ناتجا عن مشاكل في المشيمة التي ينتج عنها الولادة المبكرة. ألم الظهر الشديد أثناء الحمل، يعد هذا الألم من المشاكل الشائعة أثناء الحمل، لأنها تحدث نتيجة زيادة الوزن، مما يضع عبئا على العمود الفقري وخاصة أسفل الظهر. ويمكن أن يكون ناتج عن عدوى الكلى أو المثانة أو الولادة المبكرة أو حتى الإجهاض. الإفرازات المهبلية، هذه الحالة شائعة عند السيدات وتزداد مع تطور الحمل، وتكون هذه الإفرازات نقية شفافة غير ملونة. أما إذا كانت غير عادية ومصحوبة برائحة قوية ودم وألم فينبغي هنا استشارة الطبيب، لأنه يمكن أن تشير إلى حالة التهابات عنق الرحم، حيث يفتح عنق الرحم في وقت سابق، مما يدل على حدوث الإجهاض. الحصول على اختبار حمل سلبي بعد التأكد من الحمل، أصبحت اختبارات الحمل المنزلية شائعة وتستخدمها المرأة لفحص وجود حمل أو عدمه بعد موعد الدورة الشهرية. على الرغم من ذلك تتأكد المرأة من الحمل بعد زيارتها للطبيب، وحتى بعد القيام بذلك قد تظهر بعض المواقف الأخرى التي تشعر فيها أنها ليست حامل. وإذا كان الاختبار المنزلي الثاني سلبيا فينبغي التواصل مع الطبيب في الحال لفحص الجنين. توقف حركة الجنين، يبدأ الشعور بحركة الجنين في الأسبوع 18 من الحمل، وتصبح هذه الحركة أقوى في الأسبوع 24، وتستمتع الأم الحامل بركلات الجنين. ولكن ماذا لو توقفت هذه الحركة؟ يقال أن المرأة يجب أن تشعر بحوالي 10 حركات خلال ساعتين، مما يدل ذلك على صحة الجنين. ولكن إذا كانت الحركة أقل فينبغي أن تذهبي إلى الطبيب لفحص الجنين. توقف الإعياء الصباحي، يستمر الإعياء الصباحي حتى نهاية المرحلة الأولى من الحمل، ولكن توجد بعض النساء التي لا تعاني من هذه الحالة. على الرغم من ذلك يشير التوقف المفاجئ لأعراض الحمل أحيانا إلى الإجهاض. الحمى تسبب العدوى البكتيرية والفيروسية نمو الطفل، ويجب أن تتأكدي أن الطفل بأمان عندما تصابين بالحمى، وتأخذي الاحتياطات اللازمة التي لا تؤثر على الجنين. وفي بعض الحالات يمكن أن تكون الحمى هي دليل على حدوث الإجهاض، لذلك ينبغي استشارة الطبيب. تقلص حجم الثدي، يعتبر الثدي من أجزاء الجسم شديدة الحساسية والتي تتأثر بالتغيرات الهرمونية، ويبدأ الشعور بثقل الثدي والامتلاء، ويزداد ذلك مع تقدم شهور الحمل. ولكن التقلص المفاجئ للثدي يمكن أن يحدث وربما يشير لتوقف الحمل، حيث تتوقف الهرمونات مع عدم نمو الجنين.